ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. شرطي جات له رسالة مخيفة في الطيارة: ابعت للحساب دوت 150 مليون دولار والا كل 20 دقيقة هقتل راكب. والشرطي افتكر ان واحد صاحبه بيعمل فيه مقلب، فقال لصاحبه: انت ازاي تهزر هزار زي ده؟ الراجل ما كانش فاهم حاجة ومش عارف هو بيقول ايه. ساعتها الشرطي فهم انهم اتخطفوا فعلا، فقال لرئيس الطيارة على هويته، وقال للكابتن يتواصل مع المطار ويسألهم عن صاحب الحساب ده في البنك. وفي نفس الوقت الشرطي فكر في فكرة حلوة، بعت رسالة للرقم وخلى البنات اللي معاه يبصوا في الكاميرا، اللي هيلعب بالتليفون هيكون المجرم، وطلعوا اسامي الركاب اللي شكوا فيهم. ولما كان الشرطي بيسألهم جاله رسالة صدمته جدا، قال له: انت فاكر بنتك ماتت ازاي؟ الشرطي اتعصب جدا، الناس اللي تعرف عن موت بنته قليلة. راح بص في كاميرات المراقبة، لقى واحد من اصحابه واخد تليفونه وبيجري على الحمام. الشرطي دخل عليه الحمام بعصبية ولسه ما اتكلمش، فاعترف له وقال له: بعد ما نخلص نقسم انا وانت. الشرطي موافقش وبدأوا يضربوا في بعض، وهما بيتخانقوا الراجل لقى مسدس على الارض، ولكن قبل ما يضرب نار رقبته اتكسرت من الشرطي، وعلشان ما يوترش الناس فقفل على الجثة في الحمام. والشرطي مفكر ان الموضوع خلص كده وراح قعد في كرسيه، وما تخيلش ان جاله رسالة تهديد تاني، والمهدد عارف كل حاجة عملها الشرطي، وبكده عرف انه اتخدع، ومن غير ما يعرف ساعد القاتل في قتل واحد. فراح الشرطي بسرعة للكابتن عايز يعرف اخبار هوية الحساب. الكابتن قال له: طلع سلاحك والشارة بتاعتك كشرطي، لانه لقى ان رقم الحساب دوت يبقى باسمه هو. فكروا ان دوت مقلب الشرطي بيعمله مع نفسه. ودلوقتي ال20 دقيقة عدوا ومحدش مات. الشرطي مكسوف يقول عن موت صاحبه، فطلع مسدسه وشرطه، ولكن هو ما استسلمش للتحقيق، ومش فاهم ليه صاحبه اعترف اللي هو اللي عمل كده. الاحتمال الوحيد انه اتهدد من القاتل. وفعلا الشرطي فتح تليفون صاحبه في الرسايل ولقى ان صاحبه كان بيهرب مخدرات، والخطف مبني على كده. الشرطي مصدوم جدا. في الوقت ده البنت دي شافت الجثة في الحمام وخافت جدا، والشرطي قال لها اللي حصل كله وخلاها تثق فيه وتحقق معاه في الحقيقة. المرة دي فاضل 13 دقيقة بس وواحد تاني يموت. حصل خطف في الطيارة وبيهددوهم بقتل راكب كل 20 دقيقة، والشرطي لازم خلال الوقت المحدد يلاقي الراكب الخاطف من الطيارة. والشرطي قال لهم الطيارة هتتعرض لتفتيش عشوائي، كل الركاب لازم يدوا ايديهم ويستنوا التفتيش. والشرطي كمان بدأ، وبسرعة مسك واحد أفريقي لابس نظارة وخلاه يطلع تليفونه. ما تخيلش إن الأفريقي مش راضي يسمع كلامه، وكمان بيتكلم وحش، فاستخدم معاه العنف. طلع انه بس منحرف ومصور بنات. وبعدها شاف واحد ابيض تاني لابس نظارة، والشرطي حس انه شافه قبل كده، وقبل ما يركبوا الطيارة سلموا على بعض كمان، وقال له عايز اروح امستردام. ولكن راكب للرحلة راح بريطانيا. ما استناش الراجل يبرر، وقام واخده الحمام بعنف عشان يفتشه، وقال له: انت ليه بتكذب؟ قال له: قبل ما اركب في ورق بعت لي 100 دولار، وخلاه يعمل كده، وخده للمنطقة اللي فيها الركاب عشان يقول له هو مين. ولكنه عمال يبص ومش لاقيه، وبص لقى ال20 دقيقة خلصوا، فلف ايده باللزق علشان ما يأذيش حد تاني. وبعدها خد المسدس وراقب كويس كل الناس. في الوقت ده جات له رسالة مكتوب فيها مش لازم يكون هدف حد من الركاب، وكده فهم ان الكابتن في خطر. ولكن الوقت اتأخر جدا وراح الشرطي لمكان القيادة. في الوقت ده كان الكابتن بيلتقط أنفاسه الأخيرة، وال20 دقيقة الجداد بدأوا. والشرطي اتعصب جدا، مين اللي يقدر يعمل كده في طيارة صغيرة؟ إما نائب الطيارة أو البنت اللي معاه. بس الشرطي ما كانش شاكك فيهم، والشرطي قال لنائب الطيارة يقفل الباب كويس ويسوق وما يطلعش خالص، عايز يكمل بحث. وهو بيدور لقى مبرمج بيفهم في التليفون قوي، فقال له يبعت للرقم دوت صورة فيها فيروسات. بعد ما المشتبه تجيله رسالة تليفونه هيرن. الشرطي دخل عند الركاب، والمرة دي محتومة معاه، وخلى كل الناس ترفع ايديها وبعت الرسالة. بعد لحظة رنت التليفون، جت من جيب واحد عجوز، والشرطي طلع كل عصبية فيه وقال له: ليه بتعمل كده؟ ومين كان يتخيل ان الراجل وقع زي الطيار ومات، وبقى المقتول التالت. ففهم انه اتخدع تاني، وقعد يدخن في الحمام بكآبة، مش فاهم مين اللي سمم العجوز والطيار. وفجأة الشرطي لقى ان كل الدخان بيخش على العلبة اللي في الحمام، ففتح العلبة ولقى فتحة رايحة لغرفة القيادة، وبعدها لقى أدوات الجريمة في الزبالة. والشرطي استغرب وعرف أخيرا الكابتن مات ازاي، فحد دخل السم والفتحة ديت في الحمام. وفعلا الشرطي لقى السم مع العجوز، وبعد كده عايز يشوف مين دخل الحمام ويعرف القاتل. واللي الشرطي ما تخيلوش ان البنت دي تبقى صديقته، وقالت له: انت اكيد اتجننت، مفيش حد ماسك فيك غيري على الطيارة. والشرطي برضه حس انه بيفكر كتير، لان الخاطف لما بعت اول رسالة كانت هي نايمة، وعلى طول فهم ان مش هي. والشرطي قال لها: انا لقيت تليفون مع العجوز، بس التليفون فيه باسورد ومش عارف افتحه. والبنت اخدته وجريت تكتب 1 2 3 4 وفعلا فتحه. في الوقت دوت التليفون كان بيقلد الشرطي وعمال يبعت رسائل للمطار انه بيعترف بجريمته وانه حط قنبله في الطياره. وتقريبا في نفس الوقت خبر جريمته بدأت تتذاع على التلفزيون، والركاب كلهم عرفوا انه القاتل، والشرطي مهتمش بأي حد.
وبدأ يدور على القنبلة، وفجأة لقى القنبلة في الشنطة بتاعت صاحبه، وعلشان ما يوترش الناس خبى الخبر ده. ومين يعرف وهو ماشي في اللحظة دي اتضرب من واحد من الركاب لحد ما اتمسك منهم كلهم على انه القاتل، فقال لهم ان الطيارة فيها قنبلة، والركاب هدوا فجأة. والأصلع ده اتعرض بمساعدة في إمساك الإرهابي، وقال لهم إن مفيش وقت دلوقتي ندور عليه، هنعمل آخر حاجة عندنا إننا نحط القنبلة في آخر الطيارة ونغطيها بالإمتعة ونقلل الدمار اللي هيجي من وراها على قدر الإمكان، ولازم الطيارة تهبط ل 8000 قدم وإلا هيكون في احتمال الهبوط والدمار. بس نائب الكابتن قال له ما ينفعش، قال له في طيارتين حربيتين بتراقب تحركاته، مش عايزين نفس المصيبة تحصل تاني. والشرطي لقى واحد كمان مش بيخاف من المخاطر وصور فيديو للشرطي ونشره، وده خلاه يشك فيه انه القاتل. فدخل الشرطي عليه وخد تليفون الولد وبدأ يبص على الفيديوهات، ولقى دليل جديد ان الولد الابيض هو اللي حط التليفون في جيب العجوز وحقنه كمان. ولما الشرطي بصله الولد لقى نفسه اتفتح ومسك الراجل ده كرهينه، وما تخيلش ان اصلا مفيش طلق في مسدسه، فمسكوا الاصلع وضربه. والشرطي قال للاصلع يطلع القنبله من الشنطه، مكانش متوقع ان القنابل موجوده مع المبرمج لان المبرمج تبع الابيض، والمبرمج استغل ان الاصلع مشغول وخد المسدس وقتله. وبسبب ان انتباه الشرطي كان مشتت فخد منه المسدس، والوضع ما كانش في صالحه خالص، وقال له هو ليه بيخطف الطياره، وطلع انه كان ضابط جيش اصلا واهله ماتوا من الارهابيين، وما كانش واثق في بلده خالص، فعايز يعمل كده علشان يخلص. لما لقى الابيض فقد وعيه الشرطي ركز انه ممكن يكون حد تاني مش هو كالعاده، وراح للمبرمج وقال له الابيض مش عايز يعيش وملهاش لازمه يكمل، والمبرمج ما كانش عايز يموت وكان خلاص هيستسلم. فاتضرب من الابيض بالنار، والابيض جاي يقتل الشرطي. نائب الطيار وجه الطياره لتحت وكل الركاب طاروا، فاستغل الشرطي الفوضى واخد المسدس وقتل الابيض، وفي نفس الوقت القنبله انفجرت والطياره كانت بتقع. ونائب الكابتن هدى وساب ومسك عجله القياده ونزل بهدوء ونجح في انقاذ كل الارواح اللي معاه، والشرطي كمان ثبتت براءته، بقى بطل في قلوب كل الناس. والفيلم ده احداثه متوتره شويه، والفيلم مليان باحداث غامضه. بشكر كل واحد تابعنا لغايه النهايه، وما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وشير كتير. مع السلامه.